السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا. النهاردة هنعمل ازاي نعمل من الزبدة الفلاحي السمنة البلدي وطريقتها ازاي بكل التفاصيل بتاعتها. يا ريت تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس، تعملوا لايك وتشوفوا الفيديو للآخر وشوفي كده ترميلة السمنة عاملة ازاي معايا. السمنة مرملة جدا وحلوة جدا وهايلة جدا. يا ريت لو عجبك النهاردة الفيديو تعملي اشتراك للقناة وتفعلي زر الجرس، تعملي لايك. هنسيح الزبدة ازاي وطريقتها ازاي، احنا هنعرف دلوقتي ازاي هنعمل كل دوت. بس قبل كل شيء لازم تكوني جايبة الزبدة دي من مكان موثوق منه، تكوني عارفة الناس انت جايبة منها، عشان خاطر بتبقى في ناس كتير بتغشها. ازاي نسيحها وازاي ان احنا نحتفظ بيها طول سنة بحالها كاملة. والافضل ان انت تجيبيها دلوقتي في فصل الشتاء، بالذات في الشهور اللي احنا فيها ديت، من 1 لحد شهر 3، لان بيبقى نسبة الخض بتاع اللبن اللي فيها قليل، وفي نفس الوقت بتديكي سمنة اكتر من الخض اللي بيبقى موجود في الزبدة عموما. طب هنستخدم لكل كيلو زبدة من الزبدة الفلاحي بتاعتنا دي، هناخد لها معلقة كبيرة ملح عشان نسيحها، وهتبقى دي المادة الحافظة بتاعتها اللي هتفضل حافظاها لفترة كبيرة. طب ازاي هنستخدمها وهي هتأثر ولا مش هتأثر على الزبدة؟ لا، الملح عمره ما هيأثر على الزبدة، بالعكس هيديها طعم وريحة حلو، وفي نفس الوقت هيحافظ على القوام بتاعها من ناحية ان هي ما تعملش معايا او ما تريحش مني، وتفضل محافظة عليها، لان دي المادة الحافظة الوحيدة للزبدة. طب هنبدأ ان شاء الله، حاطين حلة على النار نبدأ ننزل فيها الزبدة، وهننزل معاها الملح. نزلت الزبده بتاعتي في حله على النار، ويا ريت تكون الحله كبيره ما تكونش صغيره، عشان خاطر اللي مع التسييح بتاعها هتبدا ان هي تفور، وممكن تبقى عاليه جدا في الحله عندي. فلازم ان انا استخدم وعاء كبير عشان خاطر ان ما تفورش مني وتدلق مني على البوتاجاز. هحط لها دلوقتي الملح بتاعها لكل كيلو حوالي معلقه كبيره ملح، وما كترش الملح لان الملح بياكلها. وهبدا اقلب فيها، وهتعامل معاها معامله اللبن، وان انا مش هسيبها على النار وامشي، لا، هفضل واقفه قدامها واكون معليه النار في البدايه، وبعد كده اهدي النار عليها علشان خاطر لما تيجي تسيح مني ما تفورش مني وتدلق مني على البوتاجاز. الزبده بدات تسيح عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ابدا اوطي النار عليها واشيل الحروف اللي بتظهر عندي على اركان الحله بالشكل ده كده، وهفضل مقلباها، اقعد اقلب فيها كده لحد ما تبدا ان هي تفصل اللبن بتاع الزبده ده، يفصل عن السمنه، ويبدا تعمل لي حبيبات. هعرف ان هي بدات تستوي. هي لسه دلوقتي لسه فكه. حط النار عليها تماما، ولازم استمر في التقليب كده عشان ما تفورش مني على البوتاجاز وتدلق مني. السمنه عندي او الزبده عندي بدات ان هي، لو شلت كده بالمعلقه هلاقي ان في رواسب اترسبت من تحت كده زي ما انتم شايفين، عامله زي الجبنه كده. انا اخد بالي بقى في الوقت ده، لان بدات السمنه، لو لاحظتوا في المعلقه بدات السمنه تظهر عندي اهي. هبدا دلوقتي ان انا الاحظ الترميله اللي من تحت ديت لشكل الجبنه ديت، واخد بالي منها عشان خاطر تديني لون ذهبي. اول ما تديني لون ذهبي فاتح هبدا ان انا اطفي النار عليها. هفضل استمر في التقليب كده عشان ما تلسعش مني من تحت، والاحظها كل فتره وفتره. شايفين اول ما ده يبدا ان هو يستوي ياخد لون ذهبي فاتح، ابدا ان انا اقفل عليه النار. السمنه عندي بدات تستوي اهي، بدات تفصل اهي وتستوي اهي، والترميله اللي من تحت دي اللي شكل الجبنه ديت لسه هتخش على اللون الذهبي. افضل اقلب فيها ما اسيبهاش، اقلب فيها لحد ما تستوي معايا تماما، بعد كده هطفي النار عليها. بدأت الزبدة عندي فصلت بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، وبقت كلها سمنة زي ما انتوا شايفين، والريم اللي كان على الوش كله نزل، او اللبن اللي كان موجود مع الزبدة. بعد ما لونها بقى ذهبي عندي بالشكل اللي فاتح ده كده، هبدأ ان انا اطفي النار عليها عشان خاطر بتكمل سواها تاني مع السخونة بتاعت النار اللي هي في الزبدة نفسها او في السمنة. شايفين عاملة ازاي؟
هبدا ان انا اطفي النار عليها. خلاص كده انا مش محتاجه اكتر من كده، وهنسيبها تبرد تماما وبعد كده هنحطها في البرطمان. بعد ما السمنه عندي بردت تماما انا نزلتها في برطمان ازاز زي ما انتم شايفينه كده، يكون نضيف ومفيهوش ميه، يكون معقماه حلو وما يكونش فيه اي نقطه ميه، لان الميه طبعا بتخلي الحاجه تبوظ. ويكون ناشف من جوه حلو. وبنزل فيه السمنه بعد ما بردت تماما زي ما انتم شايفين كده. وعندي المرته اللي طلعت اللي انا طلعتها من السمنه زي ما انتم شايفين كده في نفس الحله اللي انا عاملاها اهي. نفس المرته ديت اللي طلعت ديت انا هستخدمها يا اما ان انا اخليها للمش، ان انا اعمل بيها مش واعملها خميره للمش، يا اما ان انا باخدها وبعمل بيها الرز. ممكن رز بشعريه، ان انا افلفل الرز واحط منها معلقه بدل الملح، واعملها معامله ان انا كاني بعمل زي مرقه الدجاج كده بالظبط. بتدي طعم حلو قوي للرز وجميله جدا، وممكن الولاد كمان يغمزوا بيها زيها زي الجبنه. انا عايزه اوريكم الترميله بتاعت السمنه لو شايفينها هنا في المعلقه عامله ازاي. السمنه عندي مرمله جدا وهايله جدا. احتفظي بيها في مكان يكون درجه حراره مناسبه، وممكن تقعد عندك سنه كامله لحد ما تخلصي البرطمان ده. ممكن تقعد عندك سنه كامله من غير ما يحصل لها اي حاجه. لو عجبك النهارده الفيديو يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتفعلي زر الجرس وتعملي لايك عشان خاطر يوصلك كل ما هو جديد، وبالهنا والشفا.